السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يا شباب نكمل المناقشة بتاعتنا. إحنا شفنا في المحاضرة اللي فاتت المعنى الهندسي geometric meaning أو geometric interpretation للمشتق. تعال نواصل التفسير بتاعها لكميات هامة في حياتنا physical quantities في حياتنا. فعلى سبيل المثال سي إن إحنا عندنا مدينتين وبنتحرك من مدينة لمدينة أخرى، مدينة A لمدينة B، فقطعنا مسافة S. المسافة S دي عبارة عن فانكشن في التايم T. طيب يبقى الدلتا S على الدلتا T ماذا تمثل؟ التشينج في الديستنس على التشينج اوف تايم. ده يمثل مين؟ يمثل ايه؟ السرعة المتوسطة. طب لو خدت الليميت as delta t approaches zero ده يمثل مين؟ ده يمثل ما يسمى instantaneous velocity ds by dt، ده اللي بنقول عليه v of t. يبقى لما اجيب مشتقة، لما اجيب الديريفاتيف، او لما عندي علاقة تمثل distance as function of time وعاوز اشتق منها الفيلوسيتي، يبقى اجيب ما يسمى الديريفاتيف اوف اس with respect to t فاحصل على ما يسمى instantaneous velocity. كذلك لو انا التشينج في الفيلوسيتي على التشينج اوف تايم ده يمثل ايه؟ ده يمثل التسارع او التباطؤ، الاكسلريشن او الدي اسلريشن. الافرج بتاعي ايه؟ افرج اوف دي اكسلريشن وافرج دي اسلريشن، التسارع اكسلريشن والتباطؤ والديسلريشن. لو اخدت الليميت as delta t approaches zero ده يمثل مين؟ ده يمثل دي في باي دي تي او ما يسمى بالاكسلريشن a of t اذا كانت بوزيتيف، او يمثل الدي اسلريشن اذا كانت نيجاتيف. يبقى وكذلك برضه احنا خدنا درسنا قبل كده حاجه اسمها المومنتم، كميه الحركه مومنتم اللي عباره عن البرودكت للماس في الاكسلريشن. لو انا جبت دي ام اوف بي دي ام في ده اللي بنسميه بي، خلي بالك دي كميه متجهه على فكره. ليه؟ لان الفيلوسيتي كميه متجهه، السبيد هي اللي كميه مقياسيه، مقدار السرعه كميه مقياسيه، لكن السرعه نفسها كميه متجهه تعرف بمقدار واتجاه. فالمومنتم بي ده لو انا جبت الديريفاتيف بتاعته بالنسبه للتايم دي بي باي دي تي بنحصل على حاجه اسمها الايه؟ الفورس الاكتنج على الام، الكتله ام. يبقى اف دي ريليشن احنا حافظينها وفاهمينها كويس قوي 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 عليها ايه؟ ام دي عباره عن ايه؟ دي الام في الاي. ليه؟ باعتبار ان الام كونستانت يبقى ملهاش ديريفاتيف، ملهاش تشينج، فبنطلعها بره يتفضل دي في باي تي اللي احنا بنقول عليها فوق مين؟ الاي. يبقى عشان كده الفورس اللي قانون نيوتن بنسميه سكند لو اوف موشن في نيوتن، الفورس تساوي الماس في الاكسلريشن. يبقى شفت كده انا مع بادئ بمين؟ بادئ بديستانس as function of time، منها عملت اول ديريفاتيف او اشتقيت منها الفيرست ديريفاتيف، جبت منها مين؟ الفيلوسيتي. لما جبت السكند ديريفاتيف بالنسبه لاس او الفيرست ديريفاتيف بالنسبه للفي حصلت مين؟ على الاكسلريشن. لو عندي الام في الفي وجبت لها الفيرست ديريفاتيف بحصل منها مين؟ على الفورس اكتنج على الام. وطبعا الام والفي والاس والتي بالكميات الفيزيكال اللي هي اساسيات، اللي تعتبر اساسيات حياتنا، وهم في الاصل الماس واللينث والتايم. دي بيزك كوانتيتي او فاندامنتال كوانتيتيز اللي بتقوم عليها القوانين الفيزيائيه الاساسيه. فتلاقي هنا في صف بيج 3 بديك 2 اكزامبلز عشان تحسب ما يسمى السرعه والعجله. بس قبل ما نخش فيهم اناقش معاك ايه الحاجات اللي احنا نبقى انترستد فيها في المنهج بتاعنا ان شاء الله تعالى.
في الواقع احنا متريسد في حياتنا ب 28 فانكشن اللي هم مين؟ زي ما انت عارف في عندنا 6 ترجمتريك، دوال مثلثيه اللي هم انت عارفهم من زمان، اللي هم الساين والكوساين والتان، والريسيبريكال بتاعهم اللي هم الكوسيك والسيك والكوتان. ادي 6. خلاص. عندنا 6 كمان اللي هم inverse trigonometric functions. دول التريجونومتريك فانكشن. فعندنا inverse trigonometric functions. inverse trigonometric functions اللي هم مين؟ الساين ماينس 1 والكوساين ماينس 1 والتان ماينس 1 والكوسيك ماينس 1 والسيك ماينس 1 والكوتان ماينس 1. ادي 6 و6 كام؟ 12. عندنا كمان الاكسبوننشال فانكشنز. عندنا الاكسبوننشال واللوغاريثميك فانكشنز، exponential and logarithmic functions. عندنا ال e to x، وعندنا ال ln x، وعندنا a to x generalized exponential function. دي اللي كنا بنسميها مين؟ فاكر ناقش فيها قبل كده؟ ده اويلر نمبر لما كنا بنتكلم في الليميتس. يبقى عندنا هنا ايه؟ 3 كمان. عندنا تركيبات من الاي الاكسبوننشال فانكشن اي تو اكس بنسميهم هايبربوليك. 6 هايبربوليك فانكشنز اللي هم مين؟ الشاين والكوشاين والتانش هنا والكوسيش والسيش والكوتانش. هنا حرف الاتش stands for hyperbolic. تلاحظ ان ايه؟ ان الدوال دي مقطعين، مقطع فيه اساسا اللي هو trigonometric functions، ثم اول حرف من كلمه هايبربوليك. ليه؟ لان الواقع هي بتمتلك properties من الهايبربولا بالاضافه الى properties مناظره او مماثله للتريجونومتريك فانكشنز. وعندنا 6 كمان اللي هم inverse، دول هم hyperbolic functions. hyperbolic functions. inverse hyperbolic functions اللي هم مين؟ الشاين ماينس 1 والكوشاين ماينس 1 والتانش ماينس 1 والكوسيش ماينس 1 والسيش ماينس 1 والكوتانش ماينس 1. طب بص كده، 6 و6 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 24 و3 27. ثم عندنا بقى مين؟ البولينوميال فانكشن. او الباور فانكشن x باور n او 8 بلس x all باور n وهكذا. ادي اهو شايف 1 و24 يبقى 25 و3 يبقوا كام؟ 28. في ال 28 دول لابد ان احنا نكون على درايه تامه لاي واحده من ال 28 دول بايه بقى؟ ب6 حاجات اساسيه. ايه هما؟ 1 الجراف of this function، graph of the function. 2 تكون من الجراف يكون عندك القدره على استخلاص من الجراف، عندك القدره على استخلاص مين بقى؟ الدومين، الرينج، السيمتري، periodicity التكرارية. يعني صفة تشمل تحتها 4 صفات أخرى. يعني وكان درايف من الجراف
الاربعه اللي قدامك دول، يبقى كام حاجه دلوقتي؟ 5. السادسه بقى مين؟ انك تكون عارف كويس قوي الديريفاتيف اوف ذيس فانكشن. لو احنا ان شاء الله تعالى وصلنا لهذا المستوى بدراسه جيده لهذه 28 داله for these 28 functions and the basic properties of these 28 functions, a graph from which you can deduce the domain, range, symmetry, periodicity. Finally you can obtain a derivative. في هذه الحالة تبقى أنت إن شاء الله تكون مالك لناصية the differential calculus بإذن الله تعالى. إن شاء الله نبدأ بأول فانكشن عندنا، وأسهل فانكشن درسها قبل كده، f of x بتساوي x باور. عاوز أجيب الدريفيتيف بتاعتها، كلنا حافظين إن y داش أو f داش أو dy by dx أو df by dx أو y1 أو f1، كل دول كلهم بدون استثناء، كل دول استثناء هم حاجة واحدة، نزل الباور شيل منها واحد، n x باور n ناقص واحد. جت منين دي؟ تعالى نناقش سوا زي ما اتفقنا ستيب باي ستيب. عندك الفانكشن، هات التشينج في الفانكشن، هات الدلتا اف، ديفايد دلتا اف بدلتا اكس 4، هات الليميت دلتا اف على دلتا اكس از دلتا اكس ابروتش 0. بس احسب دي تساوي كام، يبقى عرفت الديريفيتيف على طول. طب تعالى احنا في حالتنا احنا either y or f of x as you like عبارة عن مين؟ x باور n، مش كده؟ طيب هلا نبدأ بالسمبل كيس اللي n دي positive integer power for simplicity مش أكتر. طيب في هذه الحالة بقى y بتساوي الصورة دي. طيب ايه اللي عندي بقى انا هنا؟ هات دلتا واي او دلتا اف عبارة عن مين؟ التشينج اللي هو الفاينل زي ما اتفقنا ماينس مين؟ الانيشال، ده دايما يديك التشينج. خلاص؟ هنا بيفور تشينج. طب y بلس دلتا y عبارة عن f of x بلس دلتا x أو عبارة عن f بلس دلتا f، مش كده؟ طيب أنا عاوز أجيب الدلتا y بس أعمل إيه؟ دي المين دي؟ دي الفاينل، دي أفتر تشينج. فالفاينل أشيل منه الانيشال يعني y بلس دلتا y ماشي ماينس y افتر تشينج ماينس ايه بيفور تشينج. طيب بيفور تشينج هي كانت مين؟ كانت اكس باور ان. افتر تشينج هي مين؟ اكس بلس دلتا اكس الكل باور ان. ولما الاكس تتغير الواي بتتغير، هي جت منين دلتا واي؟ عشان حصل في الاكس تشينج هو دلتا اكس. سمبليفاي يبقى دلتا واي بتساوي اكس بلس دلتا اكس الكل باور ان ماينس اكس باور ان. مظبوط؟ طيب تعالى سوا ده مين ده؟ ده التشينج في الفانكشن زي ما اتفقنا اف دلتا اف او دلتا واي. طيب هات لنا بقى دلتا واي على دلتا اكس از ده مين ده؟ ده مش ده الافرج اوف تشينج، ده النفس ده مين ده؟ ده التشينج نفسه. طب هات الافرج اوف تشينج اللي هو اقسم على دلتا اكس، تقول لي اكس بلس دلتا اكس الكل باور ان ماينس اكس باور ان على ديفايدد باي مين؟ دلتا اكس. ده مين ده؟ ده الافرج اوف تشينج. افرج اوف تشينج. خلاص؟ طيب
انا عاوز اجيب الديريفاتيف نفسها بقى، التشينج اوف واي وذ ريسبكت اكس، او as دلتا اكس approaches 0، او دي واي باي دي اكس. دي واي باي دي اكس، دي واي باي دي اكس equals limit delta y divided by delta x as delta x approaches 0 equals limit x plus delta x كل باور n minus x باور n على دلتا x as delta x approaches 0. لو انا عملت دلتا x بزيرو زي ما انت شايف كده هيطلع لي x تحت يبقى 0 وفوق يبقى ايه؟ x باور n minus x باور n بزيرو، يبقى 0 على 0. طب نعمل ايه؟ مش احنا درسنا في لسه من محاضره او اتنين ليميت مهمه جدا، قلنا ايه؟ ليميت اي حاجه باور n minus for example a باور n على نفس الحاجه دي minus a as الحاجه دي approaches a، ده عباره عن مين؟ اتفقنا سوا ده عباره عن مين؟ n في a باور n minus 1، مش كده؟ طيب تعالى بقى بالله عليك، امسك الليميت بتاعتي اللي هي مين؟ دي واي باي دي اكس يساوي الليميت هنا اكس بلس دلتا اكس الكل باور ان ماينس اكس باور ان ديفايدد بمين؟ عند دلتا اكس هزود اكس واطرح اكس. في اي اشكاليه؟ خالص خالص. ماشي؟ طيب لما دلتا اكس approaches 0 x plus delta x approaches مين؟ كان زودت على الطرفين مين؟ x، يبقى فوق هكتب مين؟ x plus delta x approaches x. طب بص كده بقى compare دي مع limit حاجة ما باور n minus a باور n على حاجة minus a. لا الحاجة دي عبارة عن مين؟ الحاجة دي عبارة عن x plus delta x. مظبوط؟ هذه الحاجة دي approaches a. دي اللي تمثل مين؟ x plus delta x. خلاص؟ اللي فوق اهي. ماشي؟ كل باور n ناقص n. الله بدون الاتفاق دي مين؟ دي n a باور n minus 1. طب تعالى هنا بقى مين اللي مقابل للاي؟ اللي هو الاكس. يبقى بالله عليك دي واي باي دي اكس بكام دلوقتي؟ تعويض مباشر تبقى n، بس بدل ما اكتب ايه اكتب لك x باور n minus 1. وكنت بقول لك عليه ايه؟ نزل الباور وشيل من الباور واحد. بمعنى بمنتهى البساطه دي واي باي دي اكس حيث الواي فور اكزامبل اكس باور 5 تقول لي بسيطه، نزل الباور وشيل من الباور واحد يبقى اكس باور 4 بس على طول. بس دي جنرال كيس حبايبي، دي جنرال كيس بس irrespective كانت الان انتجر كانت ايه فراكشن كانت بوزيتيف كانت دي مش فارقه، بس احنا خدناها فور سمبلسي عشان نقرب الحاجه لنفسنا لما تكون بوزيتيف انتجر. هذه احنا درسناها قبل كده عشان كنا نعمل لها اكسبانشن بسيط، لكن هي ستيل فاليد ريسبكتيف كذا، لكن ممكن نثبتها، بس احنا مش غرضنا هنا ان احنا to go deeply ان ايه ان evaluation of such quantities. احنا عاوزين الإجابة زي ما اتفقنا اللي كونسبت الجنرال كونسبت بتاعها. فنتوقف هنا ان شاء الله ونكمل المحاضرة القادمة بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله.